الله اكبر يا الهي. حتى الفروع مال المقابر خذوها. وينك يا محافظ النجف سيد لؤي الياسري، امين سر المجلس؟ تعال شوف هاي المقبرة ايش صاير بيها. الفروع كلهم موزعيها وماخذيها. هاي شلون يطلب الناس؟ هاي ذاك السبوع ما بيه. تفضل يا محافظ النجف سيد لؤي الياسر، وين عن هاي الناس اللي قاعد تتجاوز؟ دور حتى بالمقبرة تجاوز. هاي تفضل قبور وهمية، تفضل. هاي كلها قبور وهمية. مين واحد يدخل مقبرته بعد سراديب، مين طب الناس ليها. تفضل.